خواجه الصبي. اثنيناتهم خواجات. ايه. هيداك عارف شو بده ها. مين، طارق ولا فارس؟ لا طارق، هذا فارس منه هين كمان. بس هيداك عارف شو بده. بس أوادم كثير. نفسية طيبة. لا بجن. شو هيدا؟ شو؟ لمين هاي؟ لمين ها؟ لشو صفيت جوا؟ ما قلنا لك صف برا وخلينا نفوت. طالع عند الجماعة لهون. كلمتي ثقيلة عليك، صف برا ومنفوت. هلا ها مين ها؟ طب تفضل شرف لشوف ها. لمين؟ حدا بيعرف لمين؟ مفيمة كلها أسود. مرحبا معلم. اهلا. عفوا، حضرتك ساكن هون؟ ايه انا هون بالبناية. هاي لمين؟ هاي لمين السيارة؟ هاي الرانج للثاني. طابق الثاني؟ ايه للثاني هون. إيه. يسلموا. شكرا. روح دق. دق احكي. دق. هيدا الثاني حاطينه. حط ها. Okay. والله. هلا على لتو حكي. بالثاني، الثاني، الثاني، الثاني. مش هيدا حاطينه. ما هيدا لإلهم. Calling. شو هالعلقة هي؟ الو. الو. انا بحكي، انا بحكي. لحظة صغيرة، لحظة صغيرة. انا بحكي. الو. الو. الو hi، مرحبا. مرحبا. Hi. انا بحكي. لك ملا hi. عفوا، مسكرين علينا، قالوا لنا معكم رانج، واذا شيء رانج رمادي لإلكم؟ ايه مزبوط مزبوط. اخ خلص روح فل انت اذا بدك. لا انت اللي بدك تفل. عفوا، في مجال، بطلع انا اذا بتحبوا انا بطلع المفتاح. انا بطلع باخذ المفتاح. انا بطلع باخذ المفتاح. Ça va, ça va, it's okay. شو it's okay يعني؟ انه بدنا نعذبكم انتم تنزلوا؟ يلا بحط شي علي وبنزل. اوف، يعني شالحه هي. يا لطيف. طيب okay okay. يا لطيف. يا ريت بطلع انا. نطلع نحن، انا بطلع. طول. لا انا بطلع. لحظة اقول لك، خليني اقول لك شغله. خلينا نتفق من هون. هلا اللي بتطبق معه بيروح فيها. لا. ايه انت بتحكي وانا بحكي، بنشوف هي مع مين. طيب شكلها نازله هيك. اذا بتحط شيء عليها سمعت يعني القلق؟ اي قلق؟ قد ايه بيجي على البناية؟ ما في هيك شيء. Hi. اهلا. اهلا. ما تواخذوني تاخرت تمرقكم. عفوا؟ حضرتكم حكيتوني فنزلت تمرقكم. لحظة، انت مسكر علينا؟ ايه حضرتكم دقيتولي كرمال انزل. بس بس. Okay. إيه. شو بكن؟ كيف هيك يا عمي؟ حديثك رطب.